السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة الصف الأول الإعدادي، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة عندنا إيه؟ عندنا درس مهم جدا بناء عن طلبات الناس. قالوا يا مستر لو سمحت عايزين واحد إنشاءات هندسية. لك حاضر، لأنها عاملة مشكلة للناس الإنشاءات الهندسية. طب أنت حضرتك عشان تبقى جاهز معايا بالدرس، جهز أدواتك. واحد اسمه إيه؟ برجل. اتنين مسطرة. تلاتة منقلة. وخليك معايا، اوعى تروح في أي حتة. هيبدأ عندنا أول سؤال أهو. نبدأ نستخدم الأدوات عند الحاجة ليها. أهو جهزته، وطبعا القلم الرصاص بتاعي موجود معايا. ارسم قطعة مستقيمة AB طولها كام؟ 6 سم، ثم نصفها ولا تمحو الأقواس باستخدام المسطرة والفرجار. جميل جدا. نمسك المسطرة، حاضر يا سيدي أهو، ونبدأ نعمل كام سنتي؟ هو قال 6 سنتي، يبقى صفر. عد صفر، 1 2 3 4 5 6 سنتي. هعملها لحضرتك اهو بالاسود عشان تبقى واضحة. ال6 سنتي بتوعك اهم، و6 تعملهم بالملي وتسميها A B 6 سنتي. يبقى حضرتك كده عملت اول جزئية. الجزئية التانية دور مين؟ دول الفرجار. هي هنا القطعة المستقيمة كام؟ 6 سم. سيادتك هتفتح البرجل فتحة أكبر من نص المقام. هنفتح فتحة أكبر من نص المقام، يعني أكبر إيه؟ أكبر من نص القطعة المستقيمة. القطعة المستقيمة نصها كام؟ 6، نصها 3. يبقى أنا أفتح البرجل مثلا 3 ونص، 4 مش هتفرق معايا أهو، خليناها 3 ونص. يبقى أنا بقوم بفتح الفرجار أو البرجل بتاعي أكبر من نص القطعة المستقيمة، وأبدأ أعمل إيه؟ أقف هنا كده واعمل قوس، ونفس الوقت قوس تحت بنفس الفتحة. هي اقف هنا واقطع القوس، واروح جاي هنا اقطع القوس. شايف نقطة تقاطع القوسين دي اللي انا هعملهم باللون الاحمر اهو؟ اقوم عاملهم كأنهم محور تماثل. محور تماثل القطعة المستقيمة بيقسمها الى جزئين متطابقين. ادي محور التماثل بتاعي. بص بقى كده حبيبي، لو حطيت المسطرة طبعا عشان تشوف الفيديو ملء الشاشة لازم عشان تبقى الارقام عندك واضحة اهو. ادي ال6، بص 0 1 2 واقفة عند مين بالظبط؟ واقفة عند ال3 اهي. يبقى انا عندي ال6 قطعة مستقيمة وادي ال3، مش بالمسطرة، باستخدام الفرجار. طب بعد ما اخلص امسح الاقواس دي؟ اوعى تعمل كده، لان انت كده هتبقى عاملها بالمسطرة بس ما استخدمتش الادوات، يبقى مالكش عندي درجة. السؤال اللي بعده، ارسم زاوية ABC قياسها كام؟ 60 درجة، ثم نصفها. محتاج عشان اعمل زاوية اعمل شعاع. اول شعاع اهو، نسميه، هو هنا عايز رأس الزاوية B A، يبقى فاضل لنا السي. هنعمل ايه؟ نمسك البرجل؟ لا يا مستر، هو انا عملت الزاوية الاول. جميل جدا، برافو عليك، ايوه كده، خليك مركز. يبقى لازم اقف هنا كده، واذا كنت بتقيس بي عد من عند الايه. هتعد كام يا باشمهندس؟ ركز معايا، 0 10 20 30 40 50 ايه 60. ادي ال60 واحط النقطة اللي بره كده، وممكن استخدم المسطرة بتاعت المنقلة دي واروح جاي عامل ايه اهو شعاع كمان، واسمي النقطة دي سي. يبقى الزاوية دي كام درجة حبايبي؟ 60 درجة. هو قال لي ايه بقى؟ قال لي لو سمحت ثم نصفها. نصفها يعني هتقف هنا كده حضرتك، تثبت البرجل السن المعدني على الزاوية بي وتقطع اهو. شايف ماسك البرجل ازاي؟ تستغل نقطة التقاطع مع الشعاع الأول AB BA والشعاع BC وتقف هنا. ادي نقطة التقاطع اهي، تمام، واعمل قوس. ونقطة التقاطع التانية اهي، واعمل كمان قوس. ايه اللي حصل هنا بقى؟ شوف كده اللي هيتعامل باللون الأحمر. ادي نقطة تقاطع القوسين، هستخدم المسطرة واروح جاي عامل
منصف الزاوية اهو. الدرس ده بيخليك باشمهندس صغير. ها يا باشمهندس؟ تمام. طب الزاوية دي كانت كام؟ اهي 60، وانا رسمتها كام؟ 60. طلب مني ان انا انصفها، نصفتها من خلال الاقواس دي الاقواس اللي انت شايفها. يعني المفترض لما اقيس الجزئية A B معاها دي كده، لو سميتها مثلا A B C D، اهي النقطة دي كده، يبقى A B D لازم الاقي الزاوية دي قياسها كام؟ 30. عايز اتأكد عشان ابقى مدرس نفسي، اتأكد منها في الامتحان، اروح جاي عامل ايه؟ اهو اقف كده بالمنقلة واعد 0 10 20 اهو. بص معايا سن القلم الرصاص، ادي 0 10 20 30، الخط الاحمر عند ال 30 اهو. بعد كده 40 50 60، يبقى ال 60 اتقسمت الى جزئين متساويين. يبقى انا عندي اخدت في الجزء الاولاني من الفيديو تنصيف القطعة المستقيمة باستخدام المسطرة والفرجار، وتنصيف الزاوية باستخدام المسطرة والمنقلة والفرجار. طيب كده احنا خلصنا؟ لا، خليك معايا، اوعى تروح في اي حته. عندنا ايه تاني يا مستر؟ عندنا سؤال تاني مهم جدا، بيقول لي ارسم المثلث، عامل لي رمزه ABC الذي فيه AB بيساوي BC بيساوي كام؟ بيساوي AB بيساوي 6 سم. يبقى المثلث متساوي الاضلاع. ابدا اخد اول ضلع اهو 6 سم، نعمله بالاسود كده عشان يبقى واضح للكل. ادي اول 6. هو المثلث اسمه ABC، يبقى هناخد AB 6. بعد كده BC 6، اقف بالبرجل كده اقيس 6 سم اهو، واقف عند البي واعمل قوس. وكمان AC 6 اهو بنفس ال6 ما اتغيرش. نقطة التقاطع حبايبي اهي، اوصل بقى النقطة دي بالنقطة دي، واوصل النقطة دي بالنقطة دي، ودي هنسميها سي. تلاقي بقى 6 سم 6 سم ودي كمان اي سي. يبقى اي بي بيساوي بي سي بيساوي اي سي بيساوي كام؟ 6 سم. ثم نصف زاوية اي بي سي. اي بي سي عايز ينصف الزاوية دي. الزاوية دي ابص لنفسي اقيسها الاول بالمنقلة، الاقيها كام؟ المثلث ده مثلث مشهور يا جماعه. المثلث لما يبقى اضلاعه 6 6 6 يبقى يسمى مثلث متساوي الاضلاع. تمام. وكل زاويه من زواياه 60 درجه. يبقى حضرتك هتقسم الزاويه دي. طب لما هتيجي تقسمها بالمنقله؟ ابدا، لازم تقسمها بالبرجل بالشكل ده كده. تقف بالسن المعدني عند البي، الزاويه اللي انت عايز تقسمها. ما انا عايز اقسم زاويه اي بي سي، واروح جاي عامل قوس بالشكل ده كده. القوس ده عمل ايه؟ قطع بي سي وبي اي في نقطتين. اقف بالسن المعدني عند النقطة دي. لو جدع اشتغل معايا، جهز ادواتك وجهز وقف الفيديو وشوف بتعمل الحركة صح ولا غلط. اعمل اول قوس، شوف انا واقف فين اهو، اعمل اول قوس واروح جاي رايح لتقاطع القوس الاولاني مع البي اي اهو، واقطع القوس التاني بالشكل ده كده. شوف اللي هيحصل ايه واللي هيتعمل باللون الاحمر. هذا الشعاع نصف هذه الزاوية اللي كان قياسها 60، خلى دي 30 درجة ودي 30 درجة. طب عايز اتأكد، نتأكد. عد بقى كده معايا 0 10 20 30 40 50 60. فعلا دي 60، وعلى الاحمر اهو عند الكام؟ عند ال 30. يبقى انا حققت له ايه بقى هنا؟ ها؟ ارسم المثلث اي بي سي الذي فيه 3 اضلاع متساوية. يبقى مثلث متساوي الاضلاع 6 6 6. خلصت؟ لا لسه. ثم نصف زاويه اي بي سي. مسكت زاويه اي بي سي اللي كان قياسها 60، قسمتها باستخدام ادوات الهندسه. شايف اقواس قد ايه موجوده قدامك؟
اوعى تمسح قوس من الاقواس دي، لان هذه الاقواس هي التي تعطيك الايه؟ الدرجه. طيب السؤال اللي جاي هساعدك فيه، ولكن انت اللي هتساعد نفسك. خد بالك انا هساعدك في ايه؟ في رسم المثلث. ما انا عندي رسم المثلث بثلاث طرق حضرات. انا رسمته هنا بمعلوميه 3 اضلاع، هنا هنرسمه بمعلوميه ضلعين وزاويه، وده خدت ده في المرحله الابتدائيه. ارسم المثلث اي بي سي الذي فيه اي بي 6 سم. اهو خد اول شرط واول مطلوب وحققه. 6 سم اهو. الرأس بي ايه 6 سم. ثم ارسم اي سي كام يا حضرات؟ 8 سم. قياس زاوية A 90 درجة. خد بالك بقى لازم تعمل زاوية A الأول أهو 90. إذا كنت بتقيس ال A عد من عند ال B. أدي 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90. عند ال 90 بالظبط أهو. أروح جاي موصل هنا كده واقف المثلث؟ لا، ده أنا عايز أعمل A C 8 سم. ال 8 سم هعملهم لك بالأحمر أهو عشان يبان شكل المثلث أهو. وبعد كده اقفل مثلثي بقى الجميل بالشكل ده كده. يبقى دي نقطة ايه؟ نقطة السي. يبقى A B C. تمام؟ بعد كده بيقول لي بقى ثم نصف زاوية A الزاوية دي باستخدام المسطرة والفرجار. حضرتك بقى هتمسك البرجل وتقف هنا كده وتعمل قوس، وبعد كده تنظم الزاوية. اعمل الزاوية وارسمها بأدواتك وفي كراستك، وبعد كده صورها وابعتها لي في التعليقات، وانا هرد عليك واقول لك الاجابه صح ولا غلط. عايز تبعتها على الواتس ما عنديش اي مشكله. طبعا كل حصه وكل فيديو لازم يبقى فيه سؤال انت تشتغل وتجتهد فيه ويبقى فيه واجب. اتفقنا؟ طبعا ما تنساش التعليق الجميل وندوس لايك على الفيديو عشان يوصل لكل الناس ويبدا ينتشر والكل يستفيد. يبقى انت بتستفيد والقناه كمان بتستفيد انها بتبدا بتنتشر عشان توصل لكل الناس. كان معكم مستر سعيد عبود على قناه قسم وضرب. انتظرونا ان شاء الله في مراجعات اخر العام باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.